السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لعيبة عالة مفيش رجالة. هتاف جماهير مصر اللي كانت في المدرجات بتشجع منتخبنا الوطني في كأس العرب أمام الأردن. لا اللعيبة عالة ولا ينقصهم الرجولة. اللعيبة دي هي دي إمكانياتها يا جماعة. العالة ده لما يبقى قدراته عالية وما بيخرجش اللي عنده وما بيجيبش آخر طاقته وهو يملك الكثير، لكن دي إمكانياته، هيجيب منين؟ حلم طولان. ظالم ولا مظلوم؟ حضرتك شايفه إيه؟ شايفه ظالم ولا مظلوم؟ أنا من وجهة نظري إنه مظلوم، لأن هو لا راح خبط على البيبان ولا طلب إن هو يتولى تدريب المنتخب في هذه البطولة. المسؤولين هم اللي خبطوا على بابه، وهو طبعا مستحيل يرفض فرصة عظيمة وجات له إن هو يتولى قيادة المنتخب المصري، حتى لو كان هذا المنتخب هو المنتخب الثاني. مع شديد الاحترام وحبي للكابتن أحمد حسن، لكن هو كان له تجربة أو اتنين في التدريب وما حققش أي نجاحات. فاختيار البداية الخطأ من اختيار الجهاز الفني. الجهاز الفني لما جه يختار اللعيبة دي، هل دول اللعيبة اللي احنا شفناها الكاسر دي أفضل العناصر اللي موجودة؟ لا. أنا عندي الإعلام، وزير الشباب والرياضة، اتحاد الكورة برئاسة هاني أبو ريدة، حسام حسن. أنا بحمل الأربعة دول مسؤولية اللي حصل. الإعلام بتاعنا إعلام بتاع زيطة، وكله بقى إيه؟ عنتريات، وكله عمال مصر وما ينفعش واللي ينفع. طب وانت كنت فين قبل كده وانت شايف مقدمات هتؤدي إلى هذه النتائج اللي احنا شفناها؟ ولا انت ما عندكش رؤية خالص؟ اللي حصل ده كان مفاجأة؟ ما كانش مفاجأة على الإطلاق. كل نتيجة لها مقدمات. انت سيادتك داخل معترك تنافسي رياضي كروي بين نمور وأسود، ورايح جايب لي شوية قطط وتدخلهم. دي البداية. الإعلام ما حذرش من ده. الإعلام ما حذرش من الكلاش اللي كان موجود بين الخلاف اللي كان موجود بين حلم طولان وبين حسام حسن، ودي كانت مقدمات. الإعلام ما تكلمش على إن توقيت البطولة بالنسبة للفرق أو المنتخبات الأفريقية توقيت في منتهى السوء. عرب أفريقيا وعرب آسيا بيتنافسوا، وعندنا بطولة أفريقيا، هم ما عندهمش حاجة. الاتحاد الدولي اعترف بالبطولة العربية وبقت ضمن أجندته. دول هيأثروا على ترتيبك العام فيما يتعلق بعدد النقاط، وده اللي حصل عشان تكونوا عارفين. يبقى أنت في البداية السادة الإعلاميين محدش اتكلم، محدش حذر، محدش قال يا جماعة إن اللي بيحصل ده كمقدمات هياخدنا لنتائج غير مرغوبة. جدعان احنا بس بعد المصيبة ما تحصل نطلع نهلل ونهيص والتحليل يشتغل، وكان مفروض وكان مفروض وكان كان ونعيش في كلمة كان دي. المنظومة كلها بما فيها الإعلام، وهي جزء من المنظومة الرياضية في مصر، مضروبة. نروح لمعالي الوزير أشرف صبحي. ما تستناش يا معالي الوزير لما يحصل اللي حصل ده وبعدين تفتح تحقيق ازاي ده حصل وازاي ده ما حصل، وفي النهاية بيحصل ايه؟ ولا حاجة، بدليل ان الاخطاء وكل حاجة غلط بتتكرر. نروح لاتحاد الكورة، ولما اقول اتحاد الكورة ما تكلمنيش عن منظومة بتدير كرة القدم المصرية، كلمني عن الراس الكبيرة، كلمني عن هاني أبو ريدة. هاني أبو ريدة دخل الانتخابات بقايمة ما دخلش قدامه مخلوق ينافسه. ما فيش قيادات ولا كوادر فيك يا مصر كانت تدخل تنافس الراجل ده. الراجل ده عمال يروح ويسيب رجالته، وبعدين رجالته ترجع وهو يطلع قدام، وبعدين هم ورا يطلعوا قدام وهو ورا. انا من يوم ما وعيت على الكرة دي حافظ 5-6 اسماء ما بيتغيروش. فين الكوادر الجديدة؟ فين الكوادر الشبابية؟ فين الكوادر اللي تديك تطوير وعمل حقيقي؟ اذا كان نفس الاشخاص دي ما حققوش نجاحات سابقة، بيرجع تاني ليه؟
هاني ابو ريده ده بتاع صفر المونديال يا جماعه، و2016 والحواديت اللي حصلت قبل كده والبطولات اللي بنخرج منها انت مفكر ان معاليك يعني سيادتك مفكر ان احنا عملنا انجاز كبير قوي بان احنا تاهلنا لكاس العالم للمنتخبات؟ احنا لعبنا مع شويه منتخبات تعبانه. طول عمرنا كنا بنقابل فرق او منتخبات قويه، كاميرون، ساحل العاج، المغرب، الجزائر، تونس. ده جابوا لك فرق على الله حكايتها، منتخبات على الله حكايتها. يعني ده انت لو قعدت بس بعت فانيلات المنتخب كانت هتتأهل، ومع اي مدرب هتتأهل. ما تحسسوناش ان انتوا عملتوا انجاز تاريخي، هو ولا تاريخ ولا حاجة. زيادة عدد المنتخبات في البطولة والتقسيمة اللي حصلت كانت سبب في جبر الخواطر ان احنا نتأهل لكاس العالم. اتحاد الكورة والرابطة بيكونوا منتخب كسر بجهاز فني كسر، مش كسر زيرو، لا ده مدغدغ، سواء الجهاز الفني سواء اللعيبة، ويروحوا يمثلونا في كاس العرب امام منتخبات جاهزة. ده اسم مصر هان عليكم للدرجة دي؟ اولا اتحاد الكورة اتاح لبيراميدز انه يلعب الماتشين اللي في الدوري المؤجلين له اثناء ما منتخب مصر بيلعب في بطولة مدرجة على الأجندة الدولية. كل واحد بيشوفني دلوقتي فاكر اللي حصل لما الأهلي كان منتخب مصر بيلعب في بطولة الأمم الأفريقية والأهلي بيلعب في كأس العالم للأندية، وطلع أحمد بيه مجاهد يقول لك على مسؤوليتي الأهلي هيلعب أول ماتش من أول ماتش بكامل نجومه. احنا بقينا مستغربين مش عارفين هو بيقول ده بناء على ايه، لان منتخب مصر لو تأهل من مجموعته يبقى كده الاهلي هيلعب من غير الدوليين، هيلعب اول وتاني ماتش من غير الدوليين يعني. فلما كانوا بيسالوه يقولوا له انت بتقول الكلام ده بناء على ايه؟ يقول لك ليس كل ما يعرف يقال. النهارده انت بيراميدز عشان يلعب ماتش مع كهرباء الاسماعيليه ومع بتروجيت انت مش قادر تاخد منه لعيبه تشاركهم في كاس العرب. ده ايه؟ ده نسميه ايه؟ مش عايز ادخل قوي عشان الشيطان يكمن في التفاصيل. من حقك يا هاني يا ابو ريده تعمل اللي انت عاوزه، لانك انت ورجالتك مسيطرين على الاتحاد من يوم ما شفنا سحنتك. حتى لما انت بتبعد سايب رجالتك وانت اللي بتدير من ورا الكواليس، ولما يجي لك المزاج ترجع بترجع ورجالتك بتتوارى وراه. كابتن حسام حسن اللي كل ما حد يكلمه يخوفنا ويقول لنا بخ، كل ما حلم طولان يختار لاعب تجيبه وتخلعه من المنتخب التاني ده. حلم طولان ما خدش طاهر محمد طاهر على اساس ان انت هتاخده، ما سبتش ليه امام عاشور يجهز مع المنتخب التاني ويصنع معاهم الفارق، ما سبتش ليه مصطفى فتحي، عندك محمد شحاته وعندك انت عندك عدد من اللاعبين هم مش اساسيين عندك وممكن تستغنى عنهم في هتيجي في خطوات معينه هتركن اللعيبه دي. اللعيبه دي كانت تصنع الفارق مع حلمي طولان في بطوله كاس العرب. لكن انت يا حسام اناني، كل ما حلمي طولان كون المنتخب بتاعه قبل الاسماء اللي انت اخترتها الاخيره دي. كل ما يجي هيكون فرقه تقول له لا اللاعب العنصر ده انا عاوزه والعنصر ده انا عاوزه. امام عاشور كان هيموت ويلعب البطوله دي، يجهز يلعب ماتشين ثلاثه يجهز، ومصطفى فتحي وغيره وغيره. لكن انت النرجسيه عندك واخده مساحه كبيره قوي، ودي النتيجه. بتظلم نفسك لما ننتقدك، وبتظلم ظلمت حلم طولان لما حقق النتائج المحزنه دي. الموضوع فيه الاعلام، فيه الوزير اشرف صبحي، فيه هاني ابو ريده، فيه حسام حسن. ده اللي احنا شايفينه كده في الظاهر، وما خفي كان اعظم. ان شاء الله الفيديو الجاي نتكلم عن اخبار النادي الاهلي وصفقات النادي الاهلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.